بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وسلم كثيرا. ما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: قال: الصلاة في النعال. قال: ويجوز له أن يقف حافيا كما يجوز له أن يصلي منتعلا. قوله الصلاة في النعال، النعال بكسر النون وهو جمع نعل، والنعل معروفة. وفي هذا الفصل يقول رحمه الله: يجوز له أن يقوم في صلاته منتعلا أو حافيا، وهذا لا خلاف فيه بين أهل العلم، أنه يجوز للمصلي أن يصلي حافيا وأن يصلي منتعلا. ففي حديث أبي هريرة وحديث عبد الله بن عمرو بن العاص كلاهما يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي حافيا ومنتعلا، يصلي حافيا ومنتعلا. فلا خلاف بين أهل العلم في جواز الصلاة حافيا أو منتعلا. وأيضا بحديث عبد الله بن السائب قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفتح يصلي وقد وضع عليه عن يساره، رواه أبو داود وهو صحيح. قال: والأفضل أن يصلي تارة هكذا وتارة هكذا حسب ما تيسر له، فلا يتكلف لبسهما للصلاة ولا خلعها، بل إن كان حافيا صلى حافيا، وإن كان منتعلا صلى منتعلا، إلا لأمر عارض. اختلف أهل العلم بعد ما تقدم من كونه لا خلاف بينهم في الصلاة بالنعال. اختلف أهل العلم: هل الصلاة في النعال مستحبة أو الصلاة في النعال مباحة؟ فذلك لاختلافهم. هل هو من باب هل الصلاة في النعال من باب المشروعات فتكون مستحبة، أو أنها من باب الرخص فتكون مباحة؟ والراجح أنها من باب المشروعات فهي مستحبة. والدليل على ذلك حديث أنس بن مالك أنه سئل: أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه؟ قال: نعم، وهو في الصحيح. وأيضا حديث شداد بن عوس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خالف اليهود فإنهم لا يصلون في خفافهم ولا نعالهم، رواه أبو داود وهو صحيح. وهذا الحديث فيه الأمر بمخالفة اليهود، وفيه الأمر بالصلاة في الخفاف والنعال. فلولا وجود الصارف فكان ظاهره يفيد وجوب الصلاة في النعال والخفاف، ولكن الصارف لظاهر الأمر عن الوجوب إلى الاستحباب هو ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يصلي منتعلا وحافيا، كما في حديث أبي هريرة وحديث عبد الله بن عمرو بن العاص وحديث عبد الله بن السائب وحديث أبي هريرة الآخر: إذا صلى أحدكم، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم فخلع عليه فلا يؤذي بهما من كان بجواره ليجعلهما بين رجليه أو ليصلي فيهما. لولا هذه الصوارف لكان حديث شداد بن العوس أو شداد بن عوس دالا على وجوب الصلاة في الخفاف والنعال. ومما يدل على المشروعية أيضا حديث أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى فينا عليه، وحديث أبي هريرة المذكور قبل قليل. فهذه الأدلة كلها دالة على مشروعية الصلاة في النعال، ودالة على أن للمصلي أن يتكلف لبسها ليصلي فيها، فهي سنة. فإذا كانت سنة فلا بأس أن يتكلف، يكون حافيا فيتذكر هذه السنة فيطلب عليه ويصلي فيهما اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم، وعملا بقوله: خالف اليهود فإنهم لا يصلون في خفافهم ولا نعالهم. ولكن هنا أمر ينبه عليه،
أن مشروعية الصلاة في النعال مشروطة بأن تكون طاهرة، لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر في عليه، فإن وجد بهما أذى أو قدرا فليمسحهما وليصلي فيهما. إذا لا بد من حصول الطهارة والنظافة لهاتين النعلين. وقد أخل كثير من المسلمين بهذه السنة فلم ينظروا إلى نعالهم في حال دخولهم المساجد، أو لم ينظروا إلى نعالهم في حال الصلاة بها ولو كان ذلك في البيت، وهذا إخلال بأمر واجب. لا بد للمصلي أن ينظر قبل أن يصلي في نعليه، لأن النعال ليست مثل الملابس تضعها على بدن، أما النعال فأنت تمشي بها في الأرض فيها الأقذار وفيها الأوساخ. فلأجل هذا لا بد لمن أراد أن يصلي في نعليه أن يمتثل أمر النبي صلى الله عليه وسلم، فينظر أولا في طهارة نعليه ونظافة نعليه. وهنا أمر آخر، أن من صلى في نعليه إذا كان في جماعة فيراعي ألا يؤذي بهما من كان بجواره. قد تكون النعل قاسية وغليظة، فإذا جلس بين السجدتين قد يؤذي من كان بجواره، وتعرفون أذية المسلم حرام، ودفع الأذى عن المسلم واجب. لا يذهب يطبق سنة ويقع في محرم فيؤذي من كان بجواره. وأمر ثالث، الصلاة في النعال مشروعة بالمصلي سواء كان في جماعة أو كان منفردا. فهنا يرتسم في الأذهان أن الصلاة في النعال إنما هي مشروعة في الجماعة، فتجد كثيرا من المصلين يحرصون على أن يصلوا في نعالهم في صلاة الجماعة، ويهملون أن يطبقوا هذه السنة في بيوتهم وفي حالة انفرادهم سواء كانوا في البيوت أو في غير البيوت. وهذا يعني يعتبر غفلة من المصلين، أنه يحرص على أن يصلي بها في بيوت الله سبحانه وتعالى، فإذا لم يتمكن من الصلاة بها في بيوت الله سبحانه وتعالى يكون قد حرم نفسه تطبيق هذه السنة. وهنا أمر أيضا آخر ينبه عليه، وهو أن بعض العلماء ذهب إلى أن المساجد وقد فرشت بهذه الفرش أنه يترك الصلاة فيها بالنعال. لماذا؟ لأنه وقد رؤي هذا وجرد أن كثيرا من العوام والأطفال والشباب، بل وقد يكونون من طلاب العلم من لا يراعي نظافة النعل والحفاظ على نظافة المسجد. نظافة المسجد أمر واجب، والصلاة في النعل أمر مستحب. فكثير من هؤلاء المذكورين لا يبالون، يهرول الواحد منهم إلى المسجد ويدخل فيه بدون نظر إلى نعليه، وتحمل هذه النعال الأقذار والأوساخ والأذى، فيطعون بنعالهم على هذه الفرش، فيؤدي إلى تلويث وتوسيخ المسجد. فلا بد من مراعاة جلب المصالح ودفع المفاسد. فنظرا لهذه المفسدة رأى كثيرا من علماء العصر تجنيد المساجد الصلاة بالنعال فيها لعدم مراعاة هذه الشروط، لا لاعتقادهم أن هذه السنة إنما تكون في البيوت. لا، هم يقولون هي مشروعة سواء كانت في البيوت أو في البراري أو في أماكن العمل أو في المساجد، هي سنة مطلقة، لكن لحصول المفسدة وعدم مراعاة كثير من المصلين لهذا الشرط رأوا تجنيد المساجد الأذى والقدر، وهذا أمر واجب. وإذا اجتمعت المصالح والمفاسد وكانت على درجة واحدة، أو كانت المفسدة أرفع من المصلحة،
فالقاعدة الشرعية أن دفع المفاسد مقدم على إيش؟ على جلب المصالح. متى هذا؟ إذا استوت المفسدة والمصلحة، أو إذا كانت المفسدة راجحة، فهنا يقدم دفع المفاسد على جلب المصالح. وهذا له دليله من الكتاب والسنة. أما من القرآن فمثل قوله عز وجل: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. فالله عز وجل نهى المسلم أن يسب آلهة المشركين، لأن هذا السب يؤدي إلى أن يسب الكافر الرب سبحانه وتعالى، فهذه مفسدة. وهكذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: لولا أن قومك حديث عهد بكفر أو بجاهلية لهدمت البيت ولبنيت على إيش؟ على قواعد إسماعيل. مراعاة لهذه المفسدة أن القوم حديث عهدهم بالشرك أو الكفر. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم أعطى المؤلفة قلوبهم من الغنائم، مع أن جميع المقاتلين لهم استحقاق فيها مراعاة لمصلحة التأليف. وترك النبي صلى الله عليه وسلم في أحيان كثيرة الصوم في السفر مراعاة للمصلحة. وهكذا من هذه الوقائع أيضا ترك النبي صلى الله عليه وسلم قتل المنافقين لئلا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه وليسن سنة أنهم يعاملون على الظاهر. فلأجل هذا ذهب هؤلاء العلماء إلى تجنيد المساجد، تمكين الناس من الصلاة فيها بالنعال. ويفهم من هذا أنه إذا وجدت طائفة واعية ومطبقة لشروط الصلاة بالنعال من حيث مراعاة